الموديل هذا 170. عندنا هذا الموديل وهذا الموديل هذا، ها هما جوج موديلات. وعندنا هذا الشكل هذا حتى هو، ها هو قرب اخا مجيب. الثمن زوين ديالهم 150 درهم، 3000 ريال. يعني هاد ثلاثة الموديلات هادو 150 درهم. السروال ديال هذيك باقيين جوج موديلات اخرين ثاني. هذا ها الموديل الرابع، يعني هادو ثلاثة وهذا هو الرابع، 150 درهم. مخدومين ومفينين، ماشي فيهم ديفوات لا شي حاجة، ما كيكونوش مفينين، المهم مريقلين. كاين عندنا بالويبه ان شاء الله. انا هادو راه واصلين شوية لجهة الركبة، يعني كاين اللي توصل فوق الركبة شوية. السروال ديال هادي هي. بالنسبة لهاد الشكل هذا هو اللي في